السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي. عليكم متابعينا، متابعين علي كامارو الوردة، وياكم محمد. الراس. رايحين المعرض بغداد الزراعي، ان شاء الله تكون طلعه حلوة ويا ابو طه ان شاء الله. طيب. ويوم اللي احنا بيشرب. احنا صاعدين من المنصور. شنو رايك بالشارع العراقي؟ يعني العراق، الطرق والله عجينه كلها تعبانة والزحامات. بس شوفنا أنت نايمين بالازدحام. توك وين عندكم ازدحامات والله؟ هسه احنا واقفين لو جاي نمشي. وين؟ وغير ما طلعت على اليمنى، اطلع على اليمنى. هذا اللي بصفي. غير انت جيت حشرت ورا ابو بس الانترا. ترى التيك توك حلوه، تونس شي. طبعا، شلون؟ صح، يعني شوف كل شيء بيها. بعدين نزلوا بينا قرار راح ياخذوني يكبسوني. ويلا الله. لا لا، ان شاء الله. كبسوني اللي بعدين. الله يبعد عنكم المرور ان شاء ان شاء الله انتم على باب يعني عيشتكم ورزقكم ورزق عيالكم، مو صحيح يعني؟ صحيح، إيه، لا. عيشوا بيها باعتبار باب رزق يعني. طبعا عيشة وايد فقراء. ان شاء الله نشوفكم يعني الدولة بهاي الموضوع ما تكبسها ولا تسويها ان شاء الله. ان شاء الله. وهسه وصلنا للمعرض. محمد، اليوم زراعي. شنو ضجت حسك ضايج اليوم، ليش؟ لا بالعكس، لا والله. يعني شوي اكو صار. اي شوية، ها شوية معرقلات مال الحياه، عادي. تصير. تصير، مو احسن. المهم واحد ما يغث روحه عافية. ويفرغ اللي بداخله. صح. ويحكي اللي يريده. اي عمي. ولو مو كل شيء ينحكي، الخاطر من خاطر. صح. بس راح نعبرها. عبر عبر. هاي طبعا الطاقة الشمسية. هسه حنعرفكم شوي شوي على المنتجات اللي دا تصير الحديثة، بس احنا بحاجة للكهرباء طبعا، الطاقة الشمسية كلش بحاجة إلها. لاحظوا هذا القسم الزراعي، راح نشوفكم اول شيء بيض النعام. انا قبل ايام نشرت لكم النعامه والطيور، هاي البيوض، والبيوض على اشكالها تقع، مو صحيح عمي؟ هاي شوف عيني هذا، شوف هاي البيضة، هاي بيضة حقيقية ترى مال النعامه، شوف هاي بيضة حقيقية للنعامة. هاي الفواكه، الشجر، طماطم، خضار، خضروات، هاي النباتات الظليه، هاي طبعا منتجات الخضر بس معلبه، تعليب حلو. هذا كله انتاج عراقي محلي، كله انتاج محلي. ما شفته بالشمال طبعا، هم هيجي يسووا بكياس، فشي حلو يحافظ عليه. هاي العسل انتاج محلي. هاي البدلة مال بدله مال اللحم. هاي شركة من شركات وزارة الزراعه، شركة مابين النهرين العامة. هاي شوف انتاج البذور عندنا كلش هوايه. هذا الجهاز دائرة البستنه، شوف التمور ايش قد حلو، الله، تمر بالجوز. وهاي شقد حلوه، يعني عباك سبكه. شوفوا حبايبي هذا البيتنجان الملون، هذا ما شايفه، يعني بيتنجان ابيض واصفر واسود. هاي البصرة، يعني محافظة البصرة العزيزة باعوا. هاي كل انواع الاسماك اللي بالخليج، يعني الموجودات اي هذا كله بحري، موجود كله بالخليج. كله بحر، يعني نقدر نصطاده. موجود، كله موجود. وزير الزراعة دا يعطي كلمة بمعرض بغداد الدولي. هاي شوف النسور الحلوة، الله، يعني مشهد حلو هذا. ان شاء الله بخير، سنة خير علينا جميعا. هاي برتقال ديالة، معروف طبعا بالطعم والحجم. هاي خلايا نحل ابو طاهر. الله، شو حلو النحل، نحل خليه حلو. هاي دائرة وقاية المزرعة. هاي الثروة الحيوانية، وهذا نوع السمك. لا مستحيل، ها. هاي نوع السمك، اظن هذا قراص، القراص يصير يعني حجمه كبير، قراص محنطه، دجاجه محنطه. بهاراتي هذا. هذا هراتي. تفضل شوف العطلات، تفضل شوف العطلة. 24 ساعة يخابر. الى هنا ننهي هذا ال vlog، وراح ينهي لكم اياه اليوم. شباب، تعالوا طلع زوروه. مالتي. معرض كلش حلو، بيه شغلات حلوة مفيده، وهاي اتمنى ولمده 10 ايام تعالوا زوروا ان شاء الله. يعني شغلات حلوة بيها بيهن مبيعات. وبيه هم بيع يعني مباشر مبيع همينه، وبيه كل شركات مال الزراعه، وزارة الزراعه، المديريات هم موجودة بيه. في شغلات حلوه، اتمنى انه تعجبكم. ان شاء الله، بس قبل النهاية ولو قاطعه، شو نطلب من المتابعين؟ انه دعم. like، دعم لابو طه. واشتراك. واشتراك بقناه ابو طه. ادور قلبك، اشكرك، ما يقصرون والله ما ان يقصرون. شاء الله ما يقصر. ان شاء الله حتى نقدم لكم ابدع وامتع. ان شاء الله، ان شاء الله. مع السلامه.